أنا أقول لكم مو صحيح تسوون تعازي بالدوائر الرسمية. يعني شنو تسوي تعزية أنت بدائرتك الرسمية؟ دائرة رسمية، دائرة رسمية مالت العراقيين كلهم شغلها دائرة رسمية. مو صحيح تعلق انت رايات واعلام على الدوائر الرسمية مالتك. دائرة رسمية مالت العراقيين كلهم على اختلاف دياناتهم ومذاهبهم. هذا مالت الجميع. الدائرة الرسمية، المدرسة، الجامعة مالت الجميع، مو مالت شيعة، مو مالت سنة، مو مالت نصارى، مو مالت الحزب الفلاني. ولذلك ما يصير الأحزاب على اختلافها تطب للجامعة لو للمدرسة تحكي هذا مالت علم وبس، هاي مدرسة وبس، هاي دائرة مالية وبس، هاي وحدة عسكرية وبس. كم مرة بخدمتكم أنا أحكي ويا بعض الضباط بعض الشرطة اللي مشغل لي تعازي بالسيارة الشرطة مالته، يابا مو شغلك على يا أساس، على يا أساس، على يا أساس تشغل تعزية أنت.